طلبة وطلبات الأعزاء، الطلبة والطلبات الأعزاء، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات تعلم اللغة الألمانية المبتدئين، معكم صاحب بدر. إن شاء الله نكمل النهاردة صفحة 149 من كتاب سبيكتروم أينز. الصفحة دي إن شاء الله هتكون خاصة بالمراجعة على الكتاب اللي إحنا خدناه، أهم الأشياء اللي إحنا خدناها في الكتاب من الجرامر ومن المصطلحات ومن الشهور ووسائل المواصلات وفصول السنة وإزاي نعبر عن الطقس. الحاجات دي هناخدها إن شاء الله في المراجعة على الجزء ده. هنا بيقول wichtige Wörter، wichtig يعني مهم، Wörter الكلمات، und Wendungen اللي هي المصطلحات أو تعبيرات، Verkehrsmittel اللي هي وسائل المواصلات، der Zug اللي هو القطر، die U-Bahn اللي هو المترو الأنفاق، die S-Bahn بيتقال على القطر السريع أو المترو، die Straßenbahn اللي هو الترماي، das Auto عربية، das Taxi اللي هو التاكسي، der Bus الأتوبيس، das Fahrrad اللي هي عجلة، das Motorrad اللي هو الموتوسيكل، das Schiff سفينة، das Boot اللي هي قارب، die Fähre معدية، das Flugzeug طيارة. Womit fährst du zur Arbeit أو womit fahren Sie zur Arbeit، يعني بوسيلة إيه أو بماذا أنت حضرتك بتروح العمل بتاعك؟ مش فارق مت، ومت إحنا قلنا عليه اللي معناها بواسطة، ولازم الاسم اللي يجي بعدها يكون في حالة الضرطية. Ich fahre mit dem Auto oder mit dem Zug oder mit der Bahn. Ich fahre mit dem Auto, بروح بالعربية، dem Zug بالقطار، و der Bahn، Bahn بتتقال برضك على القطار. Was machst du oder was machen Sie im Zug؟ أنت بتعمل إيه أو حضرتك بتعمل إيه في القطار؟ Ich lese im Zug، أنا بقرأ في القطار. Zeitung، جريدة، oder أو höre Musik، بسمع موسيقى. Das beliebteste Verkehrsmittel ist das Auto، beliebteste يعني الأكثر شعبية. Verkehrsmittel وسيلة مواصلات ist das Auto، أو كلمة das wichtigste يعني الأهم. Viele Menschen، كتير من الناس، nehmen den Bus، بياخدوا الأتوبيس. Bei Urlaubsreisen liegt das Flugzeug auf Platz 1. Bei Urlaubsreisen يعني الرحلات السفر liegt بيقع اللي هي الطيارة بتاخد يعني liegt auf Platz 1 يعني هي بتاخد المكانة الأولانية أو في المركز الأول يعني. Viele Menschen، كتير من الناس، fahren، بيسافروا mit dem Auto بالعربية in den Urlaub في الأجازة. 16% der Deutschen، حوالي 16% من الألمان، nutzen، بيستخدمهم öffentliche Verkehrsmittel، وسائل المواصلات اللي هي العامة. Monate اللي هي الشهور، ده يناير اللي هو يناير، فبراير، فبراير، مارس شهر مارس، أبريل شهر أبريل، أبريل، ده ماي اللي هو شهر مايو، 5 ده يوني شهر 6، ده يولي شهر 7، ده أغسطس شهر أغسطس، ده سبتمبر شهر 9 سبتمبر، أكتوبر ده شهر أكتوبر 10، نوفمبر نوفمبر، ديسمبر اللي هو شهر ديسمبر. Jahreszeiten und Wetter، Jahreszeiten فصول السنة، und و Wetter اللي هو الطقس، der Winter اللي هو الشتاء، der Frühling الربيع، der Sommer الصيف، der Herbst الخريف، es ist kalt لنا ساقع، warm جو دافي يعني أو معتدل، heiß يعني حر، die Sonne scheint الشمس بتشرق، es regnet يعني تمطر، nie ما بتمطرش خالص، oft في الغالب، es ist windig الدنيا فيها رياح كتير، es schneit يعني بتجيب تلج، morgens ist es neblig في الصباح الدنيا بيكون فيها ضباب، Die Temperaturen liegen bei 20 Grad. درجات الحرارة بتقع في درجة حرارة اللي هي 20. Die Tage، أيام، die Nächte، الليالي، sind lang، طويلة، oder kurz، قصيرة، قصيرة يعني. Ich mag den Schnee، أنا بحب الجليد. Die Sonne، الشمس، den Regen، المطر، den Wind، الرياح، ونشت معناه اللي هو ما بيحبش الموضوع ده. لا في ايه؟ تمام كده يا شباب. الجزء اللي بعده بيقول هنا ايه؟ فكير اللي هي المواصلات، in den großen Städten في المدن الكبيرة، auf den Autobahnen في اللي هي الطرق السريعة، gibt es nicht so viele Staus، مفيش فيه زحمة كتير. Die Züge haben oft Verspätung. القطارات فيها في الغالب تأخير. Sind immer بتكون دايما meistens في الأغلب برضو pünktlich. Pünktlich يعني دقيقة في مواعيدها. تيجي بالظبط يعني. Ich brauche Informationen über die Fahrt und Ankunft von Zügen.
Sprache, eine محتاج Informationen, معلومات über die Abfahrt, eine Erklär und Ankunft, Usul von Zügen, Lehrgedrat. Der Zug, Al-Qatar, der Zug kommt am Gleis 3 an. Kommt an, ja, wasser. Der Zug, Al-Qatar, wasser, Al-Rasif, Talete, am Gleis 3. Die Züge sind voll. Al-Qatarat, Maliana, leer, Fadia, sauber, Nadifa, schmutzig, nicht Nadifa. Die Fahrkarten, leer, Taskara, für die S-Bahn sind nicht so teuer. Die Taskara, بتاعت اللي هي القطر السريع أو المترو الأنفاق بتكون مش غالية. Der Bus fährt nicht weiter. Du bist nicht hier, nicht يعني. Alle Gäste müssen aussteigen. Das sind Inseln. Auf dem Flughafen starten und landen viele Flugzeuge. Auf dem Motor starten, يعني بتقلع الطيارة und landen بتهبط. Viele Flugzeuge, كثير من الطائرات. Passagiere nach London. Gehen bitte zu Flugsteig Gatte B15. Al-Musafirin in London, Lissabon B15. Auf der Autobahn A8 sind Personen auf der Fahrbahn. Biul ne kathir min al-Autobahn al-Tariq al-Sariya, اللي هو A8, da في أشخاص موجودين على الفاربان. Bitte fahren Sie langsam, لو سمحت امشي بالراحة. Ich finde Autofahren oder Fahrradfahren fliegen toll. أنا شايف إن قيادة العربيات أو ركوب العجل أو الطيران حاجة رائعة. Urlaub الأجازة. Wann fährst du in den Urlaub? أحسنت فين للأجازة. Wann fährst du in den Urlaub? اللي بعدها وين fährst du oder wollen Sie fahren? حضرتك عاوز تسافر فين أو أنت عاوز تسافر فين؟ wir fahren nach Österreich in die Schweiz. Ich meine, sehr viele Nemse aus Österreich. Waren Sie schon mal in Bayern? Hattet ihr gute Applikate für Bayern? Ja, es war herrlich. Nein, leider noch nicht. Wie lange willst du oder wollen Sie bleiben? Was meinst du oder was machen Sie im Urlaub? In der Haus der Emilie oder hattet ihr Haus der Emilie für Ergäse? Im Urlaub fahre ich Ski. بالأجازة أنا هتزحلق على الجليد. تريب إيش في السبورت؟ هلعب رياضة كتير. جيه إيش أوفت شويمن؟ أنا هسبح بالغالب. جيه إيش أبنتس أوس؟ أنا هخرج بالليل. إن أخن كياشن جبت إن فيرنس هوتيل. داس كلينجت جود. في أخن كياشن في هناك فندق للياقة البدنية ودي حاجة رائعة. تمام. وكده نكون أنهينا حلقتنا النهاردة. أتمنى أكون أفدتكم يا رب. أشوفكم على خير إن شاء الله في حلقة جديدة. السلام عليكم.